الجمهورية هذه التونس، هذه الجمهورية الجزائرية وهذه الجمهورية التونسية، OK. والسودان من أطيب القلوب وأرقى الشعوب، وأنا نفتخر بأهل السودان، وأنا نعتذر من المنبر هذايا لأهل السودان، خاطر عمرك ما كنت نستخيل عباد اللي نجموا يتنمروا على بلد كامل وتاريخ كامل وحضارة كاملة وثقافة كاملة. هما لو جاو يعرفوا تاريخ بلد السودان نتصور ما يتجرؤوش ويحكيوا بالطريقة هذيا، مع انه انا نعرف اللي فئة معينة من متاع السوشيال ميديا هما اللي يحكيوا بالطريقة هذيا، واللي يحكيوا بالطريقة هذيا يمثلوا كان رواحهم، ما يمثلوا حتى حد، لا يمثلوا بلد ولا يمثلوا الشعب البلد ذاك. كل واحد مسؤول على تصرفاته، OK. هذا هو الموضوع اللي حبيت نحكي فيه. ثاني موضوع، هما يستخيلوني انا نحشم باسمي. بالعكس، سيدة اسم قديم، سيدة اسم قديم قديم قديم، يعني سيدة ولا سعيدة ما فيهش فرق، لكن انا اسمي يتكتب بالياء. ما نعرفش est-ce que نجم نحل ال passeport ما يصيرليش مشكل. لحظة. OK، راح اعمل هكا، بعمل هيك. OK. بتشوفوا هكا مش بالعاء، اسمي تكتب سي ي.